السلام عليكم les gens، مرحبا بكم في الفيديو 23 في la formation AutoCAD Electrical. اليوم نكملوا l'histoire تاعنا على la source, la destination. Source, destination, la dernière fois كنا حكينا على قلنا une source وحده تقدر تمد لي plusieurs destinations. هذه مفهومه parce que phase وحده. هنا ما كملتش ال schéma نتاعي، نكملها في page deuxième، ما كملتهاش في la page 2 نكملها في la page 3، 4، 5. La même source اللي هي la même phase تقدر تمد لي plusieurs destinations، والعكس ليس صحيح. D'accord، انا اليوم راني حاب نتعلم واحد الحاجة شابه. هنا مثال دوك هاد la source هادي، هاد ال phase هادي في نفس ال page، في نفس ال page. هنايا راه يقول لي هنا نشوف veut dire la source راهي رايحة vers le 2 D، 2 D. واش حب يقول 2 D؟ معناتها شفناها نهار اللي جبت لكم هذاك le plan électrique هذاك. 2 D هاي رايحة ل 2 D. وين جاي هذا 2 D هذايا؟ هنا تشوف، تحب نرجع ال blanc هذايا parce que في ال blanc يبان خير. Couleur oui، نرجعو white، white ندير هكذا. OK، شوف voilà هكذا خير، c'est mieux. شوف هدايا قال لك رايح ل 2 D. وين راه رايح؟ شوف عندي la colonne 2، شوف veut dire هاد triangle هذا، الا حبيت هادية triangle هذا راهو جاي في ال deux هنا. واش من la ligne؟ La ligne D. هكذا veut dire هذا رايح 2 D، راه عنده 2 D هكذا، صح. وهنا واش راه كاتب لي؟ كاتب لي 4 B. 4 B معناتها راه جايب لي من 4 B، معناتها راه جايب لي هاوليك هنا. كيف كيف نعاود نولي ال triangle هذايا راهو جاي من 4 هكذا. وين منين خارج؟ خارج من ال B، 4 B. يدير les coordonnées تاعو، نجبد les coordonnées تاعو، ça va. Donc هذه كيفاش نديرها؟ Sinon عندي تاني حكاية واحدة اخرى. Parfois دوك انا عندي في هاد la page هادية هنا، دوك انا dessin واحد اخر، قال اخويا هاد la source هادي راح تكمل في page واحدة اخرى. هادي هي la page 5. شوف درت la page 5، هاد la source هادي تكمل لي في page numéro 6. وين نلقاو هاد la source هادية؟ في la destination تاعنا هي la page 6، 5 A. نروحو la page 6، نلقى لهنايا la page 6، نلقى الاسمون تاعي راهو في 5، راهو في 5، وهنايا راهو في le A، هذيك A، 5 A. كيفاش نديرو هاد الحكاية هادي؟ نبداو بسم الله. Je préfère bon نعاود نولي couleur تاعي puisque هذا يريح اكثر. استغفر الله، couleur، نجي هنايا نعاود نولي le noir وندير appliquer. OK، d'accord. Je préfère نبدا حاجة جديدة parce que هنا كاين des paramètres انا درناهم. Je préfère ندير هكذا new drawing، new drawing. قال اخويا 6، رانا دوكا ديك نقولوا 7 مثال هكذا، drawing 3، 3 0 7 هكا، الرسم السابع، الرسم السابع. هنا نكتبوا page 7، page 07. رد بالك حاجة ومن بعد je préfère ندير هاد، تشوف هاد le tiret هذايا علاش؟ باش ومن بعد لو كان زعما تكتب page 7، 1، 2، كتكون في numérotation تاع les lignes ولا تاع كش حاجة، veut dire هذيك numérotation تجي هنايا 0، 1، فهمتني، 0، 2 et cetera هكذا. C'est pour ça ندير خير من اللي تجي هكا 07، 02، فهمتني. Donc je préfère ندير هكايا vide وندير le tiret هذاك. تحب drawing مثال، parce que هاد ال drawing هذايا داخل le sheet، تحب drawing مثال 001 ولا الله يسهل، تحب ديرو. ندير قال تلفت لي، ندير OK oui. هنا راني نكريي في un nouveau dessin اللي هو numéro 7. Je préfère نفاسي هادوما هكذا، même هادوما ما نسحقهمش اللي وريتهم لكم دركا. استغفر الله. Bon ما نسحقوش 5 هذا، وريته juste، وريت لكم باش نشوفوا رانا حابين نوصلوا. Non، وهذا نحيه ثاني، ça va. هاوليك هذا اللي رانا نحوس عليه 7. وتحب دوكا bon نخدموا لهنايا، نخدموا داخل page باك نروحوا تاع l'histoire تاع deux pages. روح استغفر الله، نبداو. Trois faces كيما العاده، trois faces نديهم horizontales، يبداو منا مثال هكذا ويخلصوا لي هنا مثال هكذا، d'accord. واحد اخرين مثال ندي، oui، ندي هكذا، ندي OK. مثال راني نحرص باش تجي تحت مثال تحت 6، فهمتني، باش من بعد هادية راهي تحت le 4، d'accord. Ça va، دوكا نديرو source، وين راهي source؟ معليش، بالعاني نتعمد الغلطة ومن بعد نكوريجوها. Source، نجي لهنايا، هادي والفناها. دوكا قال لي خويا شوف، je préfère 00. شحال انا اسمو 23 يا اخي الكود، ندير له 0023. علاش؟ Parce que عندي ما خلطت داخل هاد ال schéma هذايا، دينا 001، دينا 002 كذا، باش ما تخلطليش الحكاية تاعي. هنا la description تحب ديرو normal 1. قال اخويا OK، هذه la destination. قال هذه la source، est-ce que عندك une destination؟ قال oui، راني حاب. قال هاد la ligne هادية هي هاديه. اول شيء اخويا بزاف صغير هاد الكتيبة هكذا، tu remarques même لو كان درك لو كان نروح ندير مثال wire number، ندير اخويا ها نبيكي على هدايا مثال. Bon، تحب هذا برك، OK. Même كتيبة هناك تشوف صغيرة بزاف l'échelle تاع الكتيبه. حبيت نبدل l'échelle تاع الكتيبه، نجي هنا، مليحة هذه نتعلموها، drawing format. شوف مليح، تقدر تبدل même l'unité، تحب ترجعها en inch بال inch. هنا pour l'instant راهي en millimètre puisque حنا بدلنا l'unité وتفهمنا كيفاش نبدلو l'unité. نديرها مثال 3 هكذا، ندير OK ونروح نسيي. تحب ندير مثال source، ندي source واحدة اخرى، source واحدة اخرى، الاخرى ديناها 0 23، 0024 هكذا. هنا تكتب la description تاعك، ماشي مشكل. Tu remarques باينة شرع الله، تشوف هذه راهي كبيرة شحال من مره، كبيرة بزاف على دوك الى tu remarques باللي même la souris تصغد ثقيلة شوية puisque le snap هذا راهو ماكتيفي. نحاه باش نولي libre في la souris تاعي. تحب نديرو كيف كيف wire number، ونجي نبيكي هذا، ندير OK، يخرج لي. شوف شرع الله، ال quatre هذا كبير على ال quatre هذا، فيديو كبرنا l'échelle تاع الكتيبه. Est-ce que ça va؟ لا باس لا باس لا باس لا باس. Veut dire هاد la source، هاد le fil 4 هو هاد le 4، وهاد le 3 هو هاد le 3. Mais هاد هي ال source، بصح ما يكتب لي والو هنا، ما راه يكتب لي والو هنايا. Veut dire je préfère انا يكتب لي هاد les coordonnées هادو، ما كاش يكتبهم، كاش يكتبهم. نجي لهاد ال sept، نعاود نولي toujours les propriétés de dessin، drawing format، نجي هنا X Y puisque حندير لي X Y، ندير setup، ندير هكذا. اصبر، نعاودوها كاع. هادية انا موالفين نبدلو les propriétés تاع les dessins، soit تقدر تبدلها وحده بالوحده، soit تقدر تجي لهنا le projet complet، ال projet complet، تبدل les propriétés ومن تقولوا appliquer les projets les propriétés par défaut. استغفر الله، propriétés تاع le dessin تاعنا، نجي لهنا X Y هكذا، ديت X Y، من دير setup، نجي هنا piquer هذا، veut dire ال repère ديالي، veut dire هدايا شحال les coordonnées تاع هاد le point هدايا، puisque à partir من هاد le point هذا يبدا numéroter هكذا منا هكذا. Nearest خرجت لي puisque راني ماكتيفي nearest هذيك. صح، كي اكتيفي لي هاد le nearest زدنا نتفاهموا. دوكا راح يبدا الحساب تاعو منا A B كذا، بصح شحال la distance ما بين ال A و le B باش يبدل، ما بين le A و le B باش يبدل لي؟ شوف، ندير OK. الحاجة الاولى هنايا لازمني نقيس la distance entre مثال هنا هاو 2 هاو 3. نروح نميزوري، ماشي مشكل. قلنا هادوما les cotations، ها هي les cotations. الناس اللي خدموا هذه حافظينها، يعرفوها كيفاش يدير les cotations. 50 50,6 ما باش بالك ما ديتهاش مليح، mais 50 هكا. تحب اصبر تشوف نعاودوها. استغفر الله. هاي ليك هكا، ونجي هنايا ونهبط 50 50 شرع الله هكذا، parce que دوكا ديت ب nearest هذيك هكذا. Même لو كان تقيس دوكا ديك هادية تاع 2، même لو كان تقيس تاع 3 تلقاها 50، ça va. Donc 50. شوف، قبل ما نبدا 50، je préfère نزيد ندي source واحدة اخرى باش نوريك واحد العفسه، puisque دركاتيك هو مازال ما على بالوش، هو راه داي 2 واقيلا. اصبر تشوف شحال راه داي، 0 2 ولا حاجة هكذا. وين راه setup؟ راه داي 2 ملم or que هي 50، معناتها عباك شحال هو يفهم هو 2 ملم، vu كي يخلصوا 2 ملم هنا ل 1، ومن بعد كي يبدا 3 ملم veut dire 2، كي يخلص 4 veut dire يبدا 3، كي يخلص 5 ملم 6 ملم يبدا 4 et cetera. Veut dire ما يجي يلحق لهنا يكون راهو في متر كاتب 10 ولا هاد les colonnes، هادوما les colonnes تلقاهم مضيقين وحاسبهم. كيفاش ن prouver هاد الشيء هدايا؟ قال هاي لك، هاي يا سيدي، نعاودوها، ندي نعاودو les schématiques، ندي هادي la source، ندي قلنا دينا 24، donc 0025 مثال، ندي OK. يا بالعاني قال oui عندي destination، قال هي هاتي. نشوف واش يعطيني. شوف واش يعطي لك هنا، يعطي لك Z 138. علاش 138؟ Parce que قلت لك déjà حتى لهنايا هو كل 2 ملم راه يبدل numéro، كل 2 ملم راه يبدل numéro، veut dire 138. السيد راهو الحق تطاوين، وثاني راه قالب، veut dire هادية les colonnes راه دايهم، ماهوش داي 1 2، راه هنا راه داي A B C، وهنا راه داي 1 2 3 هكذا. و la distance ماهوش داي 50، راهو داي 2 ملم. صح، نبدلو الحكاية هادية. نجي هنا drawing، استغفر الله، drawing format، نجي لهنايا نعاودو الحكاية هذه. هنايا نقولوا له spacing 50 50 ملم، c'est normal، l'unité تاعنا هي 1 ملم. دي هنايا قال هادي ما باش الا شفتها كان لهنا ال un هنا le 1 هنا. دوكا حنا نبدلو الحكاية تاعنا. Est-ce que لاباس؟ ها هم les coordonnées تاع ال repère تاعك 13 292 1 A 50 50، ça va، OK، normalement لاباس. ندير OK، normalement لاباس. دوكا لو كان نعاودو une source واحدة اخرى، تحب دوكا شوف نحي هادوما، supprimer، دبر راسك تحب تنحي même اللي اسمو ال numérotation تاع les fils، ماهوش مشكل، نحوهم، دبر راسك نحي. Source، وراهي la source تاعي. قال اخويا هاهي هذا ياسمين، احنا 0023، وين يروح؟ يروح لهنا. قال ايه، ويجيني هنا، يجيني هنايا. خلاص لو فات باش درت OK، درت entrée، واش يعطيني؟ او يعطيني دوكاتيك 6 6 6 C ياك، puisque علاش هذا وراه رايح لل 6 C. هنا واش عندنا؟ هذا المثلث هذا، ال triangle هذا، وين راهو؟ في 6، ها هو، est-ce que تشوف فيه 6 هكذا 6. وهنايا شحال la ligne تاعها؟ La ligne هو C، ها هو هكذا، veut dire راهو رايح لل C 6 6 وال C يا اخي، ça va، لا باس. وهذا من راه جايب؟ راه جايب من 4 A 4 A 4 A، c'est normal. المثلث تاعي راه جاي من 4، ها هو ال A 4 A، لا باس الحمد لله. حتى لهنايا normalement لاباس. Donc واش درنا حتى دركا؟ تعلمنا كيفاش نبدل. ايه رانا 14 minutes، معليش. دوك شوف، حتى لدركا تعلمنا كيفاش نكبر l'échelle، تعلمناها، وتعلمت دوكا les coordonnées هادوما x y في page وحده. دروك. اذا حب ربي ان شاء الله الفيديو اللي جاي ان شاء الله الا كتب ربي نديرو entre deux pages، نديرو source et destination entre deux pages. Donc الا حب ربي نتلاقاو في الفيديو 24. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.